قصيدة دعوة إلى الجنون. سئمت الهجر يا أرضي، فهل في حضنك الواسع مكان أسند الرأس إليه والصدى الدامع يعيد الروح والأمس، شبابا ينثر العرس على ذاك الثرى الرائع. عبرت البحر لم أدري بأنف البحر نيرانا وزلزالا وبركانا، فما أقساك يا بحري، أهيم العمر قد ضائع، شتيت الحلم والقبر، أغني الأرض في شعري وأدمي دمعة الهجر وأنعي وهجه الخادع. أنا إن مت في الغربة فشوكي الجامح القاهر سيلغي الموت والتربة وأغدو الفارس الظافر. إلى إشراقة الشمس على أحجار إلماسك وسيف زاده تيها صفاء الخمر في كاسك، إلى مأذونك الشادي على ترنيم قداسك وتأذين يناجيه هياما صوت أجراسك، إلى زينات أطفال أقاموها بأعراسك ودبكات وهيصات تزيح الهم عن راسك، إلى ثلجاتك البيضاء تكسو وجهك العامر ونبع دائما يحنو على شلالك الهادر، وفلاح تسليه حكايا روضك الزاهر، وتلات أنيقات يعاني دونها الطائر. إلى ملقاك يا مجدي، ويكفيني عن البعد ثراء حبك الطاهر. أعينيني إذا جاءت عذارى طيفك الغالي، وشاءت أن تواسيني فهل أشكو لها حالي؟ أنا صوت ولكني أداري وقعي العالي، وأحلام أخافتها تحديات أطفالي، وأنات كئيبات أغنيها بموالي. أنا بالهجر مسجون طويل ذيل أسمالي، فهل ألهمتني صبرا لألغي قيد أقفالي وأجدو حبك المدفون يا أرضي بأوصالي؟ أنا من عاش مصلوبا على موجات إحساسه، وجرحي نازف سما ولا جرح بمكياسه. أنا من عضه شوك ولحمي بين أضراسه، ودهري دائما يقسو على الأخيار من ناسه. أنا من هام لا يلوي وغطى وجهه الطين، وقال الناس مجنون، فيا نعمة المجانين، لهم صيحات أطفال بها تزهو البساتين، وهم للشرع إدراك وللحق قوانين، ولم تلعب بدنياهم سياسات ولا دين. فجنوا اليوم لا تخشوا إذا هاجت ملايين، جنون الحق لا يعلوه تاج أو سلاطين، ونصر الشعب
يا أرضي بمس الشعب مرهون. فجن اليوم إن شئتم هلاكا فيه تخليد وأمجاد حكايات تغنيها الأناشيد وذكرى ترجع الماضي وتهديها المواعيد إلى أفواه أجيال أدارتها العناقيد كحبات مضيئات يناغي ضوءها العيد. فجنوا يا أحبائي وصيحوا صيحة النصر، فلا الكواد صاحوها ولا الحكام في القصر، لأن الكل مخمور أمات الحس بالخمر. هلموا نحفر المدفن ونوسع ركعة الحفر، ونردي الخائن الأرعن وننهي الأمر بالأمر. فإن بقت أراضينا فلول الكذب والغدر، نشمر عن أيادينا ونرمي الكل في البحر. قصيدة بلاد الرسالات. عيون تصلي لفجر مطل، وقلب يناجي بزوغ الأمل، وأيد كفاها خلودا وجاها بأن من جناها بقاء الأزل. دخلنا الزمان بعز وكان، لنا المجد من معطيات الجدود. شبكنا الأيادي ورحنا ننادي بلاد الرسالات، صن يا خلود. سلوا الكون عنا فيخبر أن شباب أتينا لنشر السلام، وأيضا صواعك إذا جاء سارك يبيت العداء لنا والخصام. قصيدة إلى راهبة. إن يأتي يا أختاه يوم رحيلنا عن هذه الأرض التي هنئت بنا، لا تجزعي، ما هذه الدنيا لنا، نحن السماء ربوعنا مرج السنة. قد كنت كونا في بداية لفظة وربيع دير طاهر حلو الجنة. إيمان إن فارقتها يوما أتت تشكو الفراق وأستغيث بها أنا. إيمان أختك أو رفيقة رحلة، هل يسكر العصفور غير الميجنة؟ أعطيتني في غربتي قدسية، فغزلت من قدسيتي أحلى دنا، ونذرت نفسي للقداسة شاعرا. كوني وسيطي يوم نلقى ربنا، قسما إذا هز الرحيل شراعه سيدون التاريخ مروا من هنا.